السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بصحة جيدة. اليوم معكم اخوكم فينوار، وجايب لكم درس جديد، كيفية تصمم مقدمة صغيرة على قناتك على اليوتيوب عن طريق هاتفكم الاندرويد والايفون. واصل البرنامج التالي: ليجين، نضغط على متجر بلاي للتنزيل. طبعا تكتب هنا ليجين بالبحث، يطلع لك هنا وتنزله. طبعا انا منزله. افتح هنا، يقول لك حط الاسم، اني احط فينوار عراقي اسم قناتي، تحط اسم قناتك. هنا يقول لك اذا تريد تحط الصورة ورا الاسم، بس ما اريد امشي ويا البرنامج واحط تصميم من البرنامج. هنا يقول لك حط تصميم، اريد هاي، احب هاي التصميم اني. وهنا اللون، حط لون اللي بدك اياه، اريد هاي اخضر. هنا تنسيق، تقدر تسوي مربع وعرضي، اريد عرضي وحجم، اخر حجم اريده. هنا أنا نزله، من تنزله يطلب منك حفظ كجيفي او حفظ كفيديو. طبعا انا منزلك حفظ كفيديو، هسه اشوف لكم اياه. هذا مسوي البرنامج، بس ننزله ويطلع لك كده. انا ما اريد اطول عليكم، هذا همينا مسوي يعني. هذا هم انا مسويه. تمام حبايبي، ان شاء الله الشرح عجبكم، ولا تنسوا الاشتراك ولايك الفيديو اذا عجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.